Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. أنتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55. وأهم شيء إنه بيوصل الغرض لعندكم معقم 100% ومن دون أي كلفة توصيل إضافية. كلنا هلا همنا كيف بدنا نعقم اغراضنا الموجودة عنا او يلي عم نجيبهم جديد وبدنا نفوتهم على البيت. هال nano steam gun بيقدر يقوم بالمهمه على اكمل وجه وبكتير سهولة. ما الا نحط السائل المعقم بال container وندوره، بدوي دور نانو ومنبلش نعقم، واكيد مزود ب réglage لنتحكم بقوة البخار. بيعقم مساحات كبيرة بوقت قصير، والبخار بيتغلغل بالزوايا والفتحات لحتى ما نضل خايفين من شيء. هال nano steam gun بخلينا مطمنين بالنا وحيلا شخص قادر يستعمله. وهلا العرض، أول شيء بيجي معه فوطة للتمسيح، تاني شيء بيجي معها قنينتين معقم كل وحدة لتر، very friendly وما بيضايق ابدا الشخص يلي عم برش. وثالث شيء مكفول لمدة سنة، ورابع شيء بيوصل لعندكم free delivery. فيكم تحصلوا عليه ب 295 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب، نوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibro Belt الجديدة انحلت هالمشكلة. Vibro Belt كتير قوي وسريع، بيبرم موتوره بسرعة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شد العضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو حتى نحن وعم نسمع موسيقى بحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكم تحصلوا عليه ب 148 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. Easy Up Cane هي عصا للتعكيز كتير متطورة ومريحة، مصنوعة بطريقة لتريح الشخص وما تخليه يحس حاله إنه في شيء منه قادر يعمله. مصنوعة من حديد وفينا نطولها ونقصرها مثل ما بدنا، وبكعب العصا في 4 سندات لتوقف، هيك بصير استعمالها أهين بكتير وما بتعود توقع كل ما فلتت من الإيد، خاصة للأشخاص الكبار بالعمر لأنه على الأكيد رح يكون عندهم صعوبة إنه ينخوا ويلموا العصا. والأهم من هيك إنه فيها سندتين لتحت الركبة بيسهلونا الوقفة والقعدة من دون أي جهد. Easy Up Cane فيكم تحصلوا عليها ب 60 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex Cream لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس، النشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. لكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex Cream لأنه طبيعي 100%. هالمستحضر فيكم تحصلوا عليه ب 68 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. إذا شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأن إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، هالفرشاية هي الحل. Straight Pro على الكهرباء ومصنوعة من أجود أنواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا، وأكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة، يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه هال Straight Pro بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب 68 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. إذا بدنا نعمل بوب كورن بطريقة صحية وسريعة، ما قلنا إلا هال machine يلي بتعملنا كمية كبيرة من البوشار وبسرعة من دون ما نزيد لا زيت ولا زبدة. popcorn machine بتشتغل على الكهرباء، يعني ما بقى بحاجة لا لغاز ولا لطنجرة تنعمل بوب كورن. خفيفة الوزن وفينا ننقلها من محل لمحل، وأكيد الأولاد رح ينبسطوا كتير فيها، وحتى فيهم يستعملوها هن بكل أمان. ما قلنا إلا نحط الحبوب هون وندورها خلال دقيقة أو دقيقتين بنحصل على البوب كورن الصحي اللي بدنا إياه. هال popcorn maker فيكم تحصلوا عليها ب 78,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. ومنذكر انه كل الاغراض اللي بيوصلوا لكم بيكونوا معقمين 100%. تابعونا دايما على MTV.